ساكن في الكاريان انا ديك الوقيته، الوالد ديالي ما كانش كيشوف، باقي لدابا ما تيشوف. كنت كناخذ كتوبة من المدرسة وداك الشيء، فهمتي، كل عام. وداك العام من الزهر ما عطاوهمش لينا، وبدات القراية. واول حاجة ما جريتيش عليا حيت ما عنديش الكتوبه، وثاني حاجة شريتيهم ليا ونزلتيني لقاعه الاساتذة وعطيتيهم ليا في ميكه زرقاء. كنقول لك انا الذاكرة ديال طفل عنده ما عرفتش واحد 11 عام ولا 10 سنين ولا هادي، قلت لي سير لداركم ما تطلعش للقسم تجي تا الكتوبه ديالك، ياك؟ حتى يمكن هادشي نسيتي. انا عاقل ومعمرني قدرت ننزل. شي واحد يجيب لينا ديك. لا، هادشي راه دويت مع عبد الرحمن ومع سناء قادي الامور ولاش نجي عندك، فهمتي؟ راه شي سيمانه وحنا كنهضروا. اخي ومن يعلم. عندي لك واحد ال cadeau صغير بغيتك تحل. هذا غير، فهمتي، هذاك ال plaisir اللي درتي معايا بغيت نردو لك بشي طريقه، واخا ما نقدرش نرد، فهمتي، حيت لا لا. باش تعرف، لا لا، بسبب داك الشيء انا دابا كملت قرايتي، خدام، فهمتي، درت وليدات. راه يمكن كون كان شي استاذ اخر في ديك الوقيته كان يجري عليا ويقول لي سير تجيب الكتوبه وسالات la carrière ديك الوقيته، واش فهمتيني؟ ما.